هنا bullet was fired horizontally on a wooden block with velocity 100 meter. يبقى معنى كده ان V initial equal 100. So it's embedded 50 centimeter. يبقى دي ال S دي distance. Find the acceleration the bullet move with it. عايز الايه؟ معنى ان هي وقفت عند 50 سم، يعني معنى كده ان ال V equal 0. يبقى انا ممكن اقول V squared equal V naught squared plus 2AS. محتاج اجيب الاكسلريشن اللي هي هتبقى deceleration. يبقى ال V equal 0. ال V naught اللي هتبقى 100 squared plus 2A times S اللي هي 50 سنتيمتر، يعني تبقى 100 A equal negative 10,000. يبقى ال A equal negative 100. حول ال 50 للمتر يا مستر. تمام، لأن دي 50 أنا قلت افتكرت إن دي 100. يبقى 0.5. تمام. يبقى ال 100 تبقى 2 times 0.5 يعني 1. هنا تبقى 1. يبقى ال A equal 100,000 meter per second square. تمام؟ نفس المسألة اللي فاتت بس فيها جزئين، اللي كان bullet fired with velocity 200 meter per second in perpendicular of vertical wall. الثيكنس هنا 14 سنتيمتر. نعملها زي اللي فاتت يبقى 0.14 متر. It went out with velocity كام؟ خرجت بvelocity 150 متر per second. يبقى هنجيب الاكسلريشن. يبقى V squared equal V naught squared plus 2AS. يبقى 150 squared وهنا في 200 squared plus 2 times A times S اللي هي 0.14 يبقى 0.28 A equal 150 squared minus 200 squared. يبقى الاكسلريشن بكام؟ نطلعها. عملت نيجاتيف 17500. 175 نيجاتيف 6250. 62. طب احسبها انت بقى مثلا عشان هي دي اللي ممكن. نيجاتيف 6250. انا طلعت معايا كده. هنقول طيب نشوفها كده. نقول 150 squared minus 200 squared over 0.28 negative 6250. صح؟ يبقى ده غلط كده. تمام. يبقى نيجاتيف 6250 متر بير سكند سكوير. طيب find ايه the distance بقى لو جينا على ايه من نفس المادة كده ايه عملناها fired البوليت دي وامبالت till it ايه اترست. يعني بدأنا بنفس الفيلوسيتي اللي هي 200 متر بير سكند بس توقفت بقى فين؟ في النص كده. يعني الفي بقت بزيرو. عايزين نحسب الاس. نفس المادة يبقى نفس الاكسلريشن. يبقى في سكويرد تاني ايكوال في نوت سكويرد بلس 2 اي اس.
v squared equals 0. ال v naught اللي هي 200 squared plus 2 times a اللي هي negative 62500 times ال s. أنا محتاج أجيب ال s دي، يبقى ال s equal 200 squared على 2 times 62500. طلعت كام؟ طلعت 0.32 متر. 0.32. اه انا نسيت اعمل 200 سكوير. تمام. يبقى كام؟ يبقى 0.32 متر، يعني 32 سنتي. بالظبط كده. هنا car moves with velocity 25، يعني الكار ماشية كده ب 25 متر بير سكند، والتانية ماشية in same direction 55 كيلو متر بير اور. طيب الاثنين in same direction find the velocity of the motorcycle relative to the car. طبعا هنا دي نجيب الديفرنس. دي بالكيلومتر، ودي دي بي اهي، دي في بي ودي في اي. لازم يكون نفس اليونت، يبقى احول الكيلومتر لمتر او العكس، ويفضل هنا احول دي لان هعمل تايمز 18 اوفر 5 تطلع بالكيلومتر بير اور اللي هي تبقى 90 كيلو متر بير اور. يبقى في بي اي ايكوال في بي ماينس في اي، يعني 55 ماينس 90 يبقى نيجاتيف، صح كده؟ نيجاتيف كام؟ 35 ولا 45؟ نيجاتيف 35. 35 نيجاتيف 35. كيلو متر بير اور، يعني equals 35 كيلو متر بير اور in opposite direction. in opposite direction of two cars. تمام؟ طيب احنا هنا بيقول in the third second 20، يعني في الثيرد سكند، يعني من ال 2 ل 3 20 متر. الاس ايكوال في تي، هنجيب الافريج فيلوسيتي في الثيرد سكند اللي هي تبقى 20 اوفر 1، يعني 20 متر بير سكند، 20 متر بير سكند. تمام. التايم في النص عند 2 اند هاف. طب في الفيفث اند السكس، الفيفث اللي هي من 4 ل 5 وال6 اللي من 5 ل 6، الافريج فيلوسيتي هتبقى عند ال 5. ممكن اجيبها ازاي؟ هعمل 4 بلس 5 بلس 6 اوفر 3، اللي هي بجيب زي المين يعني، يبقى 5. او اعمل 4 بلس 6 ديفايدد 2، 10 ديفايدد 2 يبقى 5. يبقى التايم هنا 5 سكند، T ايكوال 5. وهنا الفي هتبقى 60، الفي تبقى 60 في اوفر 2 سكند، الفي اس على التي 60 اوفر 2 يبقى 30 متر بير سكند. يبقى هاجي هنا اقول في ايكوال في نوت هو ليه بلس على طول يا مستر مش 1.5؟ ايه؟ في ايكوال في نوت بلس اي تي. الفي هعتبر ان الفي بقى هنا اللي هي 30، والفي نوت اللي هي 20، والاي اللي انا عايز اجيبها. التايم بقى اللي هو هعمل 5 ماينس 2 اند هاف، 2.5 يعني اللي هي 5 اوفر ايه اوفر 2، يبقى 5 اوفر 2 a equal 30 minus 20 يعني equal 10. يبقى ال a equal 10 times 2 over 5 يبقى equal 4 meter per second square. دي الاكسلريشن. ممكن بقى عايز اجيب الفي انيشال الاصليه بقى.
بقول برضو V equal V نوت بلس AT. ممكن احسب ال V التيرمينال دي او دي اللي يعجبني. انا هشتغل بالاخير عشان 5 سكند جاهزين. يبقى ال V اللي هي 30، ال V initial اللي انا عايز اجيبها، الاكسلريشن واحده 4، التايم 5 سكند، هنا 5 سكند. يبقى ال V initial equal 30 minus 4 times 5 ايه 20 يبقى equal 10 متر بير سكند. بيقول لي two cities at A and B. ادي ال A وادي B. المسافة ما بينهم 180 كيلو متر. تمام. A car move from A to B with speed 25 كيلو متر بير hour. والتانية from B to A velocity 65 كيلو متر بير hour. when and where فين وامتى هيتقابلوا الاثنين. تمام. طيب يبقى انا بجيب ال VAB اللي هي تبقى 25 بلس 65 يعني تبقى 80 كيلو متر بير اور. دي لحظة ما يتقابلوا هتكون الريلاتيف فيلوسيتي بتاعتي 80 كيلو متر بير اور. تمام. يبقى الاس بقى في الحالة دي يبقى ايكوال في تي. يبقى التايم بيكون الاس اللي هو 180 اوفر ايه؟ اوفر اوفر الفي اللي هي 80. تمام. 80 ولا 90؟ 90 اوفر 90 يعني يبقى 2 hours بعد ساعتين هيتقابلوا. تمام. طيب عايزين بقى ايه نجيب احنا كده جبنا وين، وير بقى فين؟ نقول مثلا الاولاني اس ايكوال في 1 تي، تي واحده. يبقى اس الاولاني اللي هي في 1 ماشي بكام؟ الاولاني ب 25 في تي يبقى ايكوال كام؟ 50 كيلو متر. يعني الاولاني يكون مشي 50 كيلو. يبقى اقول له 50 كيلو متر فروم A. لو انا اشتغلت على الثاني يبقى S equal V2T يبقى equal ال V2 اللي هي تبقى 65 بعد ساعتين هيكون مشي 130 كيلو. يعني 130 كيلو from A from B. تمام. كان في حل تاني بس ده الحل الأسرع والأسهل. الحل التاني إن أنا ما اشتغلش بالريليتيف فيلوسيتي. تمام. إن أقول S equal S1 plus S2. S1 اللي هي V1 T و S2 اللي هي V2. ده كده another solution عشان ما تلخبطش. V2 T. تمام. يبقى S1 او اللي هي V1 2 يبقى 25 T بلس V2 اللي هي 65 T equal 180. مجموع الاثنين S 180 يبقى 90 T equal 180 يبقى T equal 2 hours. برضه 180 divided 90. ممكن بقى ارجع برضه اجيب S1B اجيب مشيوا قد ايه سواء هنا او هنا. تمام.